على بعد أميال بعيدة تحت الغطاء الجليدي الهائل لغرينلاند، و150 ميلاً من أي بؤرة استيطانية بشرية، يكمن الأثر المادي لواحدة من أكثر المناورات الاستراتيجية جرأة في الحرب الباردة، والتي ثبت في النهاية أنها غير مستدامة. بحلول عام 1959 كان الجيش الأمريكي قد شرع في إنجاز هندسي غير مسبوق: حفر مدينة كاملة تحت الأرض مباشرة داخل الامتداد الجليدي. لم يكن هذا معسكرا عابرا، بل مدينة مكتفية ذاتيا تضم سينما وكنيسة ومستشفى ومساكن ل200 فرد، وكلها تعمل بواسطة أول مفاعل نووي محمول في العالم. استثمار ضخم في تحقيق الاكتفاء الذاتي في بيئة قاسية. الرواية التي تم تداولها علنا تحدثت عن الاستكشاف العلمي والاختبار الدقيق لمنهجيات البناء في القطب الشمالي. الحقيقة المجردة: مشروع آيس وورم. كانت هذه استراتيجية سرية للغاية للبنتاغون، نشر 600 صاروخ نووي على عربات قطار متحركة باستمرار تحت الجليد، لتشكيل ترسانة نووية متنقلة وغير مرئية منيعة ضد التتبع السوفيتي أو التدمير الوقائي. نهج جذري للبقاء الاستراتيجي. شهادة على الهندسة الجريئة والتفكير الاستراتيجي العميق، لكنه انتهى في النهاية بفشل ذريع. تم التخلي عن المنشأة في عام 1966، تاركة وراءها مزيجاً خطيراً من النفايات المشعة ووقود الديزل والمواد الكيميائية السامة، كل ذلك تحت فرضية خاطئة بأن الجليد الدائم في القطب الشمالي سيحتوي هذه الالتزامات البيئية إلى أجل غير مسمى. هذا الافتراض الأساسي يذوب الآن حرفياً، لأنه بمجرد فهم النمط الأساسي، الاستثمار الضخم، ونقاط الضعف المنهجية التي أدت إلى انهياره، والآثار الخطيرة التي تظهر الآن، يتضح أن هذا أكثر بكثير من مجرد حاشية تاريخية للحرب الباردة، بل إنه يمثل مسؤولية بيئية نشطة. فتيلها الجيوسياسي يتوهج الآن عبر 3 قارات. دعونا نعود إلى عام 1959، ذروة القلق النووي وعدم اليقين الاستراتيجي. كان الاتحاد السوفيتي قد حقق القدرة النووية. الولايات المتحدة بدورها امتلكت هذا السلاح الفتاك. كانت القوتان العالميتان منشغلتين بسؤال استراتيجي واحد ومهيمن: في حالة وقوع ضربة استباقية، هل يمكن لأصولنا الاستراتيجية أن تصمد لفترة كافية لضمان رد انتقامي موثوق به؟ استراتيجية البقاء القصوى. كانت قيادة القوات الجوية الاستراتيجية تقود أسطولا هائلا من القاذفات، كما كانت تدير شبكات واسعة من صوامع الصواريخ. ومع ذلك ظلت هناك نقطة ضعف استراتيجية أساسية: كل أصل كان ثابتا ومرئيا بوضوح، وبالتالي قابلا للاستهداف بطبيعته. عيب حاسم في أي حساب للبقاء. سمحت قدرات الاستطلاع السوفيتية بالرسم الدقيق لخرائط كل قاعدة جوية أمريكية وكل منشأة صاروخية، وبالفعل كل أصل استراتيجي. في سيناريو الضربة الاستباقية أدرك البنتاغون الخطر الحاسم: يمكن للقوات السوفيتية أن تحيد بشكل فعال القدرة الانتقامية الأمريكية، مما يجعل مليارات الدولارات من الاستثمار الاستراتيجي عديمة الفائدة قبل أن تتمكن الطائرات حتى من الإقلاع. تهديد مباشر للبقاء الاقتصادي والعسكري الوطني. بالنسبة للاستراتيجيين العسكريين، كانت المتطلبات الأساسية هي صمود الأصول ومرونة العمليات والإخفاء الاستراتيجي. تم تحديد هذه الميزة الاستراتيجية الحاسمة في نهاية المطاف ضمن الامتداد الشاسع لغرينلاند. يمتد الغطاء الجليدي لغرينلاند، وهو أصل طبيعي هائل على مساحة هائلة تبلغ 660 ألف ميل مربع. قدم هذا المعقل الجليدي المنيع محيطاً دفاعياً يضاهي في حجمه كامل غرب الولايات المتحدة. جعلت الخصائص المتأصلة للجليد جهود جمع المعلومات الاستخباراتية السوفيتية
غير فعالة على الإطلاق، وبناء عليه كانت قدرات القصف الجوي غير قادرة على استهداف الأهداف التي ظلت غير مرئية استراتيجياً. إن النشر الاستراتيجي لأنظمة الصواريخ المتنقلة تحت هذا الجليد، والتي يتم إعادة تموضعها باستمرار عبر شبكات السكك الحديدية في عدد لا يحصى من مواقع الإطلاق، من شأنه أن يؤسس قدرة نووية لا يمكن اختراقها، مما يضمن ردعا مطلقا. أطلق على هذا المشروع الاستراتيجي الطموح رسميا اسم مشروع آيس وور. تضمن المخطط التشغيلي بناء 2500 متر من البنية التحتية تحت الأرض عبر 52 ألف ميل مربع من الغطاء الجليدي، وهي مساحة تعادل 3 أضعاف البصمة الجغرافية للدنمارك. تطلب هذا التمركز الاستراتيجي ل600 صاروخ مينيت مان معدل على أنظمة سكك حديدية مخصصة تم تصميمها بدقة داخل الكتلة الجليدية. كانت الحركة المستمرة والدائمة ضرورية للغاية للحيلولة دون قدرات التتبع والاستهداف السوفيتية الشاملة، عكس هذا المنطق الاستراتيجي المماثل الذي قامت عليه الاستثمارات السوفيتية في نشر قطاراتها النووية المدرعة عبر الامتداد السيبيري الشاسع. ومع ذلك قدم هذا الأصل بالذات سمات متفوقة: خفاء متأصل، وبيئة متجمدة بشكل دائم، ودوام تشغيلي نظري. ومع ذلك قبل تخصيص رأس مال كبير ل52 ألف ميل مربع من البنية التحتية النووية، كان إثبات مفهوم قوي شرطا أساسيا لا غنى عنه. تجسدت مرحلة التحقق الحاسمة هذه في معسكر سنتري. كان الهدف الأساسي لمعسكر سنتري هو التأكد من الجدوى التشغيلية والاستدامة طويلة الأجل للسكن البشري والبنية التحتية داخل بيئة جليدية. قدم الموقع التشغيلي المختار تحديات بيئية ولوجستية قصوى، يقع على ارتفاع هائل يبلغ 6400 قدم في عمق المناطق الداخلية لغرينلاند. جلبت أشهر الشتاء متوسط درجة حرارة محيطة تنخفض إلى -70 درجة فهرنهايت، تضاف إليها هبات الرياح التي تتجاوز غالبا 125 ميلا في الساعة. البيئة التشغيلية كانت بتعاني من تساقط 4 أقدام من الثلج سنوياً. البنية التحتية اللي على السطح كان مصيرها الدفن الحتمي في خلال أسابيع قليلة، وبناء عليه بقى التطوير تحت الأرض هو الضرورة الاستراتيجية باستخدام محاريث بيتر السويسرية المتخصصة، وهي كاسحات ثلج دوارة شديدة التحمل مصممة للمناطق الجبلية. حفر سلاح المهندسين بالجيش خنادق بعمق وصل ل40 قدم مباشرة في الجليد المتجمد. تم ضمان سلامة الهيكل عن طريق تركيب دعامات قوسية من الصلب والثلج اللي اتدفن فوقيها، وفر عزل حراري وتمويه استراتيجي في نفس الوقت. الممر الرئيسي اللي تحت الأرض واللي تسمى الشارع الرئيسي امتد لأكثر من 1100 قدم. العمليات اللوجستية كانت بتتطلب قوافل بتستغرق 70 ساعة بتعبر 150 ميل من الطبقة الجليدية من قاعدة فولر الجوية باستخدام زلاجات مجنزرة عشان تنقل من 10 ل 20 طن بسرعة 2 ميل في الساعة بس، وده بيأكد حجم الالتزام الهائل بالموارد. المهمة اللوجستية الضخمة دي شملت نقل 6000 طن من الأصول الحيوية، معدات وهياكل جاهزة ووقود أساسي ومؤن وآلات تقيلة والمكونات المعقدة لمفاعل نووي. المفاعل النووي كان هو المحور الأساسي للعمليات. بالتحديد ال PM2A كان بيمثل إنجاز تكنولوجي رائد، أول منشأة متنقلة لتوليد الطاقة النووية في العالم، بوزن 400 طن في مكونات معيارية تجميعه في ظروف تحت الصفر، حيث تتأثر سلامة المعادن بالهشاشة. كان تحدياً هندسي ضخم، لكن كان متوقع منه يوفر كل احتياجات المنشأة من الطاقة والحرارة. التشغيل الفعلي تم بنجاح في سنة 1960. لمدة 3 سنين معسكر سنتري حافظ على قدرته التشغيلية الكاملة، كان بيخدم 200 فرد، والمجمع كان بيضم بنية تحتية شاملة، مرفق طبي، ومتجر بيوفر مؤن ساخنة، ومكان لعرض الأفلام، ومكان للعبادة، وصالون حلاقة، ومكتبة، بالإضافة لمرافق ترفيهية متنوعة.
المرافق الواسعة دي اللي اتنحتت بدقة في الجليد الجليدي المتحرك اشتغلت على بعد 150 ميل من أي حضارة تقليدية، ومدعومة بمفاعل نووي وظيفته غير المتوقعة، تحدت كل التوقعات الهندسية التقليدية. التجربة اليومية كانت أقرب للخيال. التعرض للضوء الطبيعي كان حاجة نادرة للأفراد. العبء النفسي العميق نبع من الوجود تحت الأرض في ظلام القطب الشمالي الدائم وعزلة مطلقة، لدرجة إن قوافل الإمداد تجاوزت مجرد اللوجستيات وبقت ضرورات وجودية للبقاء. عشان يقيسوا مرونة البشر تحت الظروف القاسية دي، الجيش طبق بروتوكولات صارمة للمراقبة النفسية. المدهش إن قدرتهم على التحمل أثبتت إنها كافية. أشار النجاح التشغيلي لمعسكر سنتري إلى الجدوى النظرية لمشروع آيس وورم. ظل الجمهور غافلاً عن التفاصيل التالية. معسكر سنتري كان له هدف أبعد بكثير من مجرد كونه منشأة بحثية. كان هذا بمثابة المرحلة الأولية لمخطط طموح لوضع 600 صاروخ نووي في جميع أنحاء غرينلاند. تم تنفيذه دون علم السوفييت وبدون موافقة دنماركية كاملة، ومع غياب خطة طوارئ واضحة لعدم استقرار الأنهار الجليدية. اتضح المدى الكامل للمشروع من خلال وثائق رفعت عنها السرية وتم الحصول عليها في عام 1996. شملت البنية التحتية 4000 كيلومتر من الأنفاق تحت الأرض، و60 مركز تحكم بالإطلاق، و600 صاروخ آيسمان، وهي صواريخ مينيوتمان معدلة ومصممة خصيصا للانتشار في البيئات الجليدية. كان من المفترض أن تكون هذه الصواريخ في حركة دائمة على عربات السكك الحديدية، ويتم تغيير مواقعها بين مواقع إطلاق مختلفة كل بضعة أيام، مما يؤسس لخداع نووي استراتيجي لن يتمكن السوفييت من مواجهته. الاستراتيجية التشغيلية الأساسية كانت تتمتع بدرجة عالية من التعقيد. إذا تمكنت المخابرات السوفيتية من تحديد موقع إطلاق واحد، فإن الصواريخ كانت ستكون قد نقلت بالفعل قبل تنسيق أي ضربة انتقامية. حتى تحديد 10 مواقع كهذه لن يمكن من التتبع المتزامن لجميع الوحدات 600. تصميم النظام جعله منيعا ضد الاستهداف، لكن ظهرت عقبة كبيرة. من الناحية الفنية تظل المنطقة تحت السيادة الدنماركية. اتفاقية الدفاع التي وضعت لغرينلاند عام 1951 منحت الجيش الأمريكي تفويضا لإجراء عمليات في قاعدة ثول الجوية. مع ذلك افتقرت الاتفاقية إلى التحديد بخصوص الأسلحة النووية والمشاريع السرية الواقعة خارج مناطق الدفاع المحددة رسمياً. لم تتلقى السلطات الدنماركية أي استشارة رسمية عندما بدأ بناء معسكر سنتري عام 1959. اكتشافهم اللاحق لهذه الأنشطة أدى إلى أزمة دبلوماسية. كان رئيس الوزراء الدنماركي قد أكد علناً أن الدنمارك سترفض بشكل قاطع وضع الصواريخ النووية داخل أراضيها الوطنية، لكن في السر كان قد وافق بالفعل على تخزين الأسلحة النووية في ثول دون موافقة برلمانية، وهو ترتيب سري كان من شأن الكشف عنه أن يقوض إدارته بشكل لا رجعة فيه. الخطة الاستراتيجية الأمريكية كانت بتفترض نجاحها مرهون بموافقة الدنمارك في نهاية المطاف. التحليلات التاريخية الدنماركية وتحديدا من نيكولاي بيترسون وصفت ده لاحقا بأنه خطأ استراتيجي فادح. بالنظر إلى المشاعر الداخلية القوية المناهضة للطاقة النووية في الدنمارك، كانت الجدوى السياسية لنشر 600 صاروخ علنا عبر غرينلاند معدومة، وعليه فإن مشروع آيس وورم كان يعمل وفق جدول زمني غير مستدان ويفتقر إلى موافقة قانونية رسمية معتمدا على تساهل الدنمارك الاستراتيجي. لكن الديناميكيات البيئية المتأصلة للجليد نفسه هي التي عجلت بإنهاء المشروع قبل الأوان. بحلول عام 1963 كشفت التقييمات الجيولوجية في معسكر سنتري عن نقطة ضعف هيكلية حرجة وغير متوقعة. على عكس التصور الشائع، الجليد ليس مادة صلبة ثابتة، بل يعمل كمادة لزجة مرنة،
ويظهر تشوها بلاستيكيا مستمرا تحت تأثير حمولته الجاذبية المتأصلة. تتعرض الطبقة الجليدية في غرينلاند لإزاحة جانبية مستمرة، حيث تهاجر من هضبتها المركزية نحو الهوامش الساحلية بمعدل عدة أمتار سنويا. تحدث الكتلة التراكمية للثلوج المتراكمة ضغطا هائلا، مما يؤدي إلى انضغاط جميع الطبقات السفلية. كانت البنية التحتية الجوفية لمعسكر سنتشري تستسلم لقوى ضغط ساحقة. شهد الهيكل العلوي لغرفة المفاعل هبوطا هيكليا بلغ 5 أقدام خلال الفترة الزمنية الممتدة لسنتين، من عام 1960 إلى عام 1962. خضعت القنوات الجوفية لضغط أفقي ورأسي متقاربة بسرعة من عتبات فشلها الهيكلي خلال نافذة تشغيل لم تتجاوز 4 سنوات. كانت خزانات الصرف الصحي الموضوعة استراتيجياً على بعد 150 قدماً من المناطق السكنية تتسرب منها مياه صرف ملوثة، والتي تغلغلت بعد ذلك في مصفوفة الجليد لمسافات تجاوزت 170 قدماً. ومن دواعي القلق التشغيلي القصوى كانت البنية التحتية للسكك الحديدية المتخصصة المصممة لنقل الصواريخ تتعرض لتشوه هيكلي كبير، جعل التشوه الجليدي المستمر المحاذاة الدقيقة المطلوبة لنظام نشر الصواريخ المتنقل أمرا مستحيلا من الناحية الأساسية. ربما كان من الممكن الحفاظ على سلامة تشغيل منشأة واحدة من خلال جهود علاجية دائمة وتتطلب عمالة مكثفة. بينما صمم معسكر سانشري في البداية لعمر تشغيلي يمتد ل10 سنوات، فإن النطاق اللوجستي الهائل الذي يشمل 52 ألف ميل مربع من الأنفاق و2500 متر من السكك الحديدية و600 قاذفة صواريخ متنقلة، وكل ذلك يعمل ضمن بيئة جليدية تتشوه ديناميكيا، قد مثل تحديا لا يمكن التغلب عليه. أثبتت توقعات الجدوى الهندسية والاقتصادية الأساسية أنها غير قابلة للتطبيق. في الواقع لم يتم إثبات هذه الجدوى بشكل حقيقي قط. تم إيقاف مشروع آيس وورم رسميا في عام 1963. تم استخراج مكون المفاعل النووي وإيقاف تشغيله لاحقا في عام 1964. تم تقليص بصمة عمليات معسكر كامب سنتشري لتقتصر على الأنشطة الصيفية فقط، وهو تعديل استراتيجي للتكاليف مع توفير الطاقة حصريا من مولدات الديزل. تم إيقاف تشغيل الموقع بالكامل في عام 1966، مما يشير إلى نهاية جدواه الاقتصادية. هذا التدهور الهيكلي السريع للأنفاق مثل خسارة فورية لرأس المال المستثمر في غضون بضع سنوات غطت الثلوج المتراكمة جميع المؤشرات السطحية، وتم شطب المخزون بأكمله الذي خلفه الموقع من بنية تحتية ونفايات ومواد كيميائية. فعلياً بناءً على الفرضية المالية الخاطئة بأن برودة القطب الشمالي الدائمة ستحمي هذه الالتزامات إلى أجل غير مسمى، حان الوقت لتقييم نقدي للصلاحية الاقتصادية لهذا التوقع الأولي. يكشف تدقيق الأصول والالتزامات المهجورة عن المخزون التالي. شملت الأصول الرأسمالية المهجورة 9,100 طن من البنية التحتية المادية، مبان ومركبات ومعدات سكك حديدية وأقواس فولاذية وهياكل جاهزة، بالإضافة إلى 407,000 جالون من نفايات سائل التبريد المشع، وهو ناتج ثانوي مباشر ل3 سنوات من تشغيل المفاعل، و205,000 جالون من وقود الديزل، و24 مليون لتر من مياه الصرف الصحي غير المعالجة في أحواض غير مبطنة. والتزام بيئي كبير في شكل ثنائي الفينول متعدد الكلور PCBs، والذي تم دمجه على نطاق واسع في الدهانات والمحولات الكهربائية ومواد العزل طوال الستينيات. من منظور الالتزامات طويلة الأجل، يمثل ثنائي الفينيل متعدد الكلور PCBs الملوث الأكثر خطورة واستعصاء. مقاومتها المتأصلة للتحلل تضمن تكلفة بيئية دائمة.
هذا الثبات غير المحدد يترجم إلى خطر مستمر لا يمكن تقديره. تراكمها الحيوي في الحياة المائية والثدييات البحرية يؤدي إلى تراكيز متزايدة في جميع أنحاء الشبكة الغذائية، مما يتوج بعواقب بيئية واقتصادية وخيمة على الحيوانات المفترسة العليا مثل الحيتان والفقمات والطيور البحرية، وتظهر على شكل فشل إنجابي وقمع مناعي وانهيار نمائي، مما يمثل عاملاً خارجياً مستقبلياً كبيراً. لعقود تم تجاهل هذا الالتزام البيئي الكامن تماماً في تقييمات المخاطر. الافتراض الاقتصادي الأولي كان يعتبر قوياً وبعيداً عن التدقيق. الميزانية التاريخية لجليد القطب الشمالي أظهرت تراكماً صافياً، حيث تجاوزت مكاسب تساقط الثلوج باستمرار خسائر الذوبان. هذا التراكم الصافي كان من المتوقع أن يضمن دفناً دائماً، مما يؤجل فعلياً أي تكاليف معالجة مستقبلية إلى أجل غير مسمى. كان التوقع هو أن هذه المواد الخطرة ستبقى مجمدة وغير متحركة بشكل دائم، مما يلغي أي نفقات مالية مستقبلية للاحتواء. ومع ذلك عدل ظهور تغير المناخ بشكل جذري هذا التوقع المالي طويل الأجل. في أغسطس 2016 وجهت دراسة عالم الجليد ويليام كولغان في مجلة رسائل الأبحاث الجيوفيزيائية صدمة عميقة للمجتمع العلمي، مما أعاد تسعير المخاطر البيئية طويلة الأجل بشكل فعال. باستخدام نماذج مناخية متقدمة وملاحظات دقيقة للصفائح الجليدية، توقع فريق كولغان نقطة تحول مالية حرجة لموقع كامب سنشري، انتقالاً من التراكم الصافي للجليد إلى الذوبان الصافي، حيث يتجاوز حجم المياه الذائبة تساقط الثلوج الجديد. ومن المتوقع أن يتحقق ذلك بين عامي 2090 و2100، مما يغير بشكل جذري الالتزام طويل الأجل. بعد هذا التحول الجوهري تتغلغل مياه ذوبان الأنهار الجليدية في الطبقات الأعمق من الغطاء الجليدي. تصعد الملوثات نحو الطبقات العليا. في نهاية المطاف تعود عقود من النفايات المدفونة للنشاط متجهة نحو البحر لتصب في المحيط المتجمد الشمالي، مما يلوث النظم البيئية البحرية الحيوية للسكان الأصليين في غرينلاند. حظي هذا البحث على الفور بتدقيق عالمي. أصرت وزارة خارجية غرينلاند رسمياً على أن تتحمل الدنمارك المسؤولية عن جهود المعالجة، وبعد ذلك بدأت الدنمارك تحقيقات رسمية. التزمت الولايات المتحدة الصمت الدبلوماسي بشأن هذه المسألة، ومع ذلك برز تطور مهم. خلال عام 2021 أصدر كولغان تقييماً منقحاً يشتمل على مجموعات بيانات مناخية أحدث وتقنيات نمذجة متطورة. أشار هذا التوقع المحدث إلى احتمال ضئيل لإعادة التنشيط قبل عام 2100، وقد يمتد ذلك إلى القرن 22 أو حتى بعد ذلك. أعلن كولغان بشكل لا لبس فيه أن الحطام لا يواجه أي احتمال للظهور على السطح من خلال ذوبان الأنهار الجليدية قبل عام 2100، وبالتالي ربما تم تأمين فترة راحة مؤقتة. ومع ذلك يظل هذا التأكيد مرهوناً بمسارات انبعاثات الغازات الدفيئة المستقبلية ومرونة الغطاء الجليدي ونماذج المناخ المتطورة التي تخضع لتحسين مستمر مع توفر بيانات جديدة. يعتمد المرء فعلياً على سلامة الغطاء الجليدي في بيئة تشهد احتراراً متسارعاً يتجاوز توقعات النماذج العقدية السابقة. هذا لا يشكل استراتيجية مجدية، بل يمثل مخاطرة تخمينية كبيرة. لاحقاً في أبريل 2024 أصبح كامب سنشري مرة أخرى موضوعاً بارزاً للنقاش العام. كان باحثو ناسا تشاد جرين وأليكس غاردنر يجرون رحلات تجريبية باستخدام تقنية الرادار ذي الفتحة الاصطناعية للطائرات بدون طيار UAV عبر شمال غرب غرينلاند. صمم الجهاز لغرض رسم خرائط لشكل وعمق الغطاء الجليدي. لم يتضمن هدفهم تحديد موقع كامب سنشري، على الرغم من أن مكانه الدقيق ظل مجهولا، إلا أن إشارات الرادار أكدت بشكل لا لبس فيه وجود أصل أو التزام مالي كبير ومخفي تحت الامتداد الجليدي الشاسع وعلى عمق حوالي 30 متراً و150 ميلاً شرق قاعدة بوفيك الفضائية.
كانت توجد تشوهات هيكلية تلمح إلى استثمار مدفون أو تكلفة وشيكة. كما روى غاردنر لاحقاً: كانت مهمتنا الأولية ببساطة رسم الخريطة الجيولوجية للغطاء الجليدي، وليس الكشف عن تشابك مالي تاريخي. كان هذا معسكر سنتشري، بقايا أثرية كانت تداعياتها الاقتصادية والاستراتيجية الحقيقية محاطة بالغموض في البداية. على عكس الرادار التقليدي الذي يعتمد على المسح ثنائي الأبعاد والعمودي، تستخدم تقنية الطائرات بدون طيار UAVS المسح متعدد الزوايا، وهو تقدم حاسم لتقييم الأصول بشكل شامل، مما ينتج عنه بيانات خرائطية ثلاثية الأبعاد بوضوح لا مثيل له، وهو أمر ضروري لتقييم البنية التحتية التاريخية والتزاماتها المعاصرة. هذه الصور الرائدة كشفت الهياكل الفردية المعقدة داخل شبكة معسكر سانتشري الجوفية، مقدمة نظرة تحليلية غير مسبوقة على بنائه التاريخي وتكاليفه المستقبلية المحتملة. لأول مرة منذ عقود امتلك المحللون معلومات دقيقة ومحدثة عن الموقع الدقيق لمعسكر سانتشري وعمقه الجوفي وسلامته الهيكلية، وهو أمر حاسم لأي تقييم للمخاطر المالية أو البيئية. الالتزام المالي التاريخي الذي طالما نسي لم يختفي ببساطة، بل ظل كامناً، قنبلة مالية موقوتة. هذا السكون الطويل مع ذلك يؤدي حتماً إلى ورطة قانونية ومالية معقدة. السؤال الأهم الذي يطرح نفسه هو: من سيتكفل بالتكاليف الباهظة لإصلاح معسكر سانتشري؟ الولايات المتحدة بدأت بناءه وأشرفت على عملياته، وفي النهاية تخلت عن المشروع، مخلفة وراءها إرثاً من الالتزامات المحتملة. بينما تحتفظ الدنمارك بالسيادة الفنية على غرينلاند، فإن الأخيرة تعمل الآن ككيان شبه مستقل له حكومته الخاصة، وتؤكد تدريجياً استقلالها المالي والسياسي عن كوبنهاغن. يؤكد المسؤولون الغرينلانديون استبعادهم التاريخي من التخطيط الاستراتيجي والمالي لمعسكر سانتشري، مجادلين بأنهم لا يتحملون أي مسؤولية مالية عن التلوث البيئي الذي لم يتسببوا فيه. القانون البيئي الدولي يقدم وضوحاً لا لبس فيه بشأن منع التدهور البيئي المستقبلي وما يرتبط به من أعباء اقتصادية، ومع ذلك فإنه يظل غامضاً بشكل ملحوظ فيما يتعلق بتحديد المسؤولية المالية عن النفايات التي تم التخلص منها تاريخياً بالفعل. كما تشير عالمة السياسة جيسيكا غرين، معسكر سانتشري وهو مشروع بدأ عام 1959 بموجب اتفاقية دفاع ثنائية بين الولايات المتحدة والدنمارك، أقيم على أرض تديرها الآن أمة طموحة تسعى للسيادة، ولم يتم التشاور بشأن مصالحها الاقتصادية والسياسية. هذا المشروع برمته كان مبنياً على افتراضات خاطئة بشأن الحفاظ الدائم على القطب الشمالي، وهو سوء تقدير مالي وبيئي أصبح الآن باطلاً بشكل صارخ بسبب تغير المناخ. السؤال الأساسي يظل قائماً: من سيتكفل في النهاية بهذا الدين التاريخي؟ بحلول عام 2016 حث وزير خارجية غرينلاند الدنمارك على فتح تحقيق واتخاذ إجراءات تصحيحية، واستشهد بإعلان الأمم المتحدة بشأن حقوق الشعوب الأصلية، مؤكداً أن سكان الإنويت في غرينلاند يمتلكون حقاً أصيلاً في الحماية البيئية. أعلنت الدنمارك لاحقاً عن نيتها إجراء تحقيقات، لكن النتائج لم تعلن للجمهور بعد. الولايات المتحدة حافظت على موقف دبلوماسي غير ملتزم، بينما يتكشف هذا النزاع وسط تصاعد التنافس الجيوسياسي في منطقة القطب الشمالي. مع تراجع الأنهار الجليدية وظهور ممرات بحرية جديدة، تتحول منطقة القطب الشمالي إلى ساحة صراع محتدمة بين الولايات المتحدة وروسيا والصين ودول القطب الشمالي الأخرى. في عام 2019 طرحت إدارة ترامب اقتراحاً للاستحواذ على غرينلاند، وبينما قوبل هذا العرض بالرفض والسخرية العامة، إلا أنه أبرز الاهتمام الاستراتيجي العميق لأمريكا
بالمنطقة. معسكر سانتشري يمثل أكثر من مجرد تحد بيئي، إنه يقف كرمز للعمليات العسكرية الأمريكية غير المحسومة في القطب الشمالي، والتي تحكمها أطر قانونية لم تعد تتوافق مع الحقائق الجيوسياسية المعاصرة. تأملوا المفارقة الكامنة. هذا المنشأ الذي شيد في الأصل لإخفاء الأسلحة النووية حفز عن غير قصد ثورة في علم المناخ. طوال فترة نشاط معسكر سانتشري استخرج عالم الجليد تشستر لانغوي بدقة عينات من قلب الجليد من أعماق تمتد لعدة كيلومترات. داخل هذه العينات حفظت فقاعات الهواء المحبوسة تركيبات الغلاف الجوي التي تعود لعشرات الآلاف من السنين. من خلال تحليل هذه الشوائب الهوائية القديمة، قام الباحثون بتحديد كميات التركيزات التاريخية لثاني أكسيد الكربون والميثان، مقدمين دليلاً لا لبس فيه على تقلبات غازات الاحتباس الحراري خلال التحولات المناخية السابقة. علاوة على ذلك، وبفحص نظائر الماء المدمجة داخل الجليد، أعاد هؤلاء العلماء بناء مسارات درجات الحرارة التاريخية بدقة فائقة. هذا الدليل القوي المستخلص من قلب الجليد أظهر بشكل لا يقبل الجدل أن نظام مناخ الأرض يشهد تحولات دراماتيكية بوتيرة تتجاوز بكثير التقديرات السابقة. تأكيد محوري للنماذج المناخية النظرية. في 2019 شهدنا لحظة محورية لما باحثين كشفوا عن عينات رواسب تحت جليدية من معسكر سانتشري كانت محفوظة في المخازن لنص قرن. الفحص اللاحق كشف عن مواد نباتية متحجرة زي أوراق الشجر والفروع الصغيرة والنباتات الحزازية، بيقدر عمرها بحوالي 400 ألف سنة. وجود النباتات القديمة دي كان مؤشر واضح وقوي إن منطقة شمال غرب جرينلاند في وقت ما خلال المليون سنة اللي فاتوا شهدت فترات خالية من الجليد سمحت بتطور نظام بيئي للتندرا. وبالتالي الأدلة دي بتعيد تقييم فهمنا إن الغطاء الجليدي في جرينلاند عنده قابلية أكبر للذوبان أكتر بكتير من التقديرات اللي فاتت. ومن المفارقات إن منشأة عسكرية كانت مصممة في الأصل للردع النووي قدمت بالصدفة دليلاً قاطع إن الغطاء الجليدي نفسه ممكن يتفكك تحت ظروف مناخية أدفى شوية صغيرة بس من المستويات الحالية. تضافر الأحداث ده أمر يفوق التصديق، وهكذا بنوصل للنقطة الحالية. تحت الغطاء الجليدي في جرينلاند فيه قاعدة نووية سرية من مخلفات عصر الحرب الباردة، جوها مدفون مخلفات إشعاعية وهيدروكربونات الديزل ومياه صرف صحي غير معالجة ومركبات ثنائي الفينول متعدد الكلور. التوقعات المناخية الحالية بتقول إنها مش هتتكشف إلا بعد سنة 2100. ده افتراض محفوف بالمخاطر في أحسن الأحوال. 3 كيانات سيادية، الولايات المتحدة، الدنمارك وجرينلاند، لسه غرقانة في نزاع مش محلول بخصوص توزيع مسؤوليات التنظيف. مجموعة القوانين البيئية الدولية الحالية بتفتقر لإطار عمل واضح لتحديد المسؤولية. في نفس الوقت صراع جيوسياسي في منطقة القطب الشمالي بيتصاعد، مدفوع بذوبان الجليد وظهور إمكانية الوصول لموارد استراتيجية. قاعدته سانتشري. القاعدة دي بتمثل رمز للثقة المبالغ فيها في الحرب الباردة، وهي بتواجه الحقائق القاسية لتغير المناخ. الاختيارات الاستراتيجية اللي اتبنت على افتراضات التوازن الدائم دلوقتي بتجيب عواقب ما كانتش متوقعة خالص. السؤال المهم مش إذا كانت الأزمة دي هتتصاعد، لكن لما تحصل حتماً مين الكيان اللي هيتحكم في مسار القصة؟ لأن الدولة اللي هتنجح في تأطير معسكر سانتشري سواء كمسؤولية أمريكية أو مسؤولية دنماركية أو قضية سيادة جرينلاندية هي اللي هتأثر بشكل حاسم على إدارة القطب الشمالي للقرن اللي جاي. انت بتشهد قوة تاريخية بتتجلى في الوقت الحقيقي. لو لقيت التحليل ده مفيد ياريت تنشره. قليلون يدركون أن حاضرة نووية تتلاشى تحت جليد جرينلاند، وهو مأزق أبعد ما يكون عن المصادفة. نثمن تفاعلكم مع هذه الرؤية التاريخية والاستراتيجية.